يا أرض مكة والحنين يهزني ويهز قلبا هاج من ذكراك. يا أرض مكة دثريني إن بي شوقا ولست أظنه يخفاك. هل يا ترى يخفى حنين قلوبنا ولقد أجيبت دعوة بحماك. إني لأشعر بالفؤاد إذا هوى متوجها لا يبتغي إلاك. وأحس أن القلب سارع خطوتي عجلا ويسبقني إلى لقياك. عجلا ويسبقني إلى لقياك. كم جئت أرضك والهموم كثيرة فنسيت همي عند وطء ثراك. كم جئت أرضك والسقام تحيطني